هسه الحمزة موجود، وجينا احنا وقفنا بحضرة احباب وقلنا لك يا ابو حزامين جيناك جمعنا فلوس للشباك والباب. شا قلت لنا لا تشروا لي الشباك، اذا يمكم يتامى اشروا لها ثياب. وشا قلت لنا لو نفترض هسه الحمزة موجود وجينا احنا وقفنا بحضرة احباب وقلنا لك يا ابو حزامين جيناك جمعنا فلوس للشباك والباب. شا قلت لنا لا تشروا للشباك، اذا يمكم يتامى اشروا لها ثياب. وشا قلت لنا لا تذهبون للبوب، انا بلا ذهب بيبان تنهاب. بس العوص طبيت الشريفات ليضيع الشرف سووا لهن باب. وشا قلت لنا لا تذهبون للبوب، انا بلا ذهب بيبان تنهاب. بس العوص طبيت الشريفات ليضيع الشرف سووا لهن باب. ولا تكتبوا لي قطعة تبرع فلان وهذا فلان هاقد هاكثر جاب، اريد الاسم ماكو وفعله مكتوب، مو مكتوب اسمه وفعله كذاب. وصح هذا الصحن، اريد الاسم ماكو، اريد الاسم ماكو وفعله مكتوب، مو مكتوب اسمه وفعله كذاب. وصح هذا الصحن لازم تكنسوه وتنظفونه وتترسونه من الخضاب، بس قبل الصحن لازم تحسون وضمايركم تكنسوها من التراب. الله نزل لنا القلم والنون وحط القلم آية بنص الكتاب، حتى القلم دي نكتب حضارات، مو حتى القلم دي نكسر رقاب. أقدم لكم مثل بس كون توعون، وبهذا المثل موجودة الأسباب. بلبل بالحدايق عايف التين وجاك الفطايس ويا الغراب، بول لقمة رأسا قال للموت حسابك وصل لا تدفع حساب. وكل ما أبتعد لازم أرد ليك يا الحمزة المقدس يا ابن الأطياب، يا ابن البطفوف بلاية شفين، ما صدق جفوفه تقصها الأذناب. بس عباس راد يصلي بالجيش التفت شاف الحسين قباله محراب، ومن راد يتوضا وما لقى الماي ذب جفوفه تتيمم بالتراب. وكل ما ابتعد لازم ارد ليك، وكل ما ابتعد لازم ارد ليك، واختم بيك لازم يا ابن الاطياب، لان شفت القصيده مفرعه مولاي، ومن طبولها اسمك لبست حجاب، من طبولها اسمك لبست حتى ثوبك، حتى لا ثوبك قصير كون هاي حافظها بلكت تتذكر. هد ثوبك حتى ذا ثوبك قصير. لا حالة عادية تقع ما حد يجيك، حالة عادية تقع ما حد يجيك، بس خيالك صعبة من توقع ينس. حالة عادية تقع ما حد يجيك، بس خيالك صعبة من توقع ينس. بلا قناعة العين ما تدري ايش تريد، ولو يقف بيها جبل ما تنترس. هد ثوبك حتى ذا ثوبك قصير، اكو ثياب طوال بس ما تلبس، واكو جفوف طوال ما قدرت تلوح، واكو جفوف قصار وتلوح الشمس. ولا تقل لي حتى ثوبك حتى ذا ثوبك قصير، اكو ثياب طوال بس ما تلبس، واكو جفوف طوال ما قدرت تلوح، واكو جفوف قصار وتلوح الشمس. ولا تقل للطير اذا هديته ضاع، يضيع بس وسط القفص من ينحبس. نص بيت انباق ما حس باليبوق، شلون من تنباق جيرانه يحس. خطوة ذا ترجع عكس ربعك جزوك، وانت جدمك عاف خطواته من امس، ويعلى رقم 8 يعلى 7 دوم، لان رقم 7 واقف بالعكس. لا لا هذه اللي حافظه اقراه. التاريخ لا تسمحوا لي دقيقة قبل التاريخ نخل ذمم. يا وطن محتاج أسألك، بس جوابي يريد من عندك جلادة. الحامل دفنوها عدلة وبالقبر طلقت بابنها، هذه شي يسميها بختك، موت لو حالة ولادة. يا وطن محتاج أسألك، بس جوابي يريد من عندك جلادة. الحامل دفنوها عدلة وبالقبر طلقت بابنها، هذا شي يسميها بختك، موت لو حالة ولادة. يا وطن لازم تميز حسين من يوقف يزيد، يا وطن لازم تميز حسين من يوقف يزيد. الصوت نفس القلم يرسم، بس فرق بيناتهن كلش بعيد. هذا يرسم خارطة بظهر الكتاب، وهذا يرسم خارطة بظهر العبيد. يا وطن كل هالضحايا وبعدك تريد المزيد. اللي استشهد بالحروب واللي استشهد بالمفخخ، وحتى هذا الباقي عايش ما استشهد، هو عند ربك شهيد. التاريخ منخل ذمم، وباشر انواع الزلم ينخلهم الغربال. واحد صبر ثانية وقرون راسا شالوا، واحد جبن ثانية وظل عار، وهي الفرق ثانية لو تنحفر مزبلة. واليوم ضعف الحقد واعدائكم سيدي سووا ويانا اشكال. الما جن ببال الشمر اليوم جن على البال. واليوم الما جن ببال الشمر اليوم جن على البال. حالات لو تنوضع فوق الجبل شامال، لتشوف ابنها انفجر تكزيجها وما تشق قدامها عذال. صح ايدها سودنت لكن ثياب الستر يا سيدي عقال.